إذن السلام عليكم. فمعهد الحسن الثاني للزراعة والبيطرة أعلن على نتائج نهائية. فكان يعني كانت عدة مراحل. المرحلة ديال التسجيل الأولي، ثم دخل المعلومات، ثم جات لا بريسيليكسيون الأولى. إذن في هاد لافاز هادي الأولى ديال لا سيليكسيون سور باز دو نوت البكالوريا، لا كوميسيون كانت قبلات دو لا بيزا، كانت ديكلاريت 6030 كونديدا admissible parmi هاد لي كونديدا. كانت جات واحد لافاز الثانية اللي هي ديال لادميسيون، يعني ديال لا كونفيرماسيون ديال هاد التسجيل هذا، اللي كان عطى 4550. هادو هما اللي كيزون كونفيرمي لوغ انتيغي بور l'IAV. سيتادير parmi هادو كانوا واحد المجموعة إما ما تقبلوا في ميادين أخرى ما بقاوش هاد لابيزا، أو ربما يكونوا بعض الطلبة اللي ما ردوش البال وما نون با كونفيرمي في هاد الفترة هادي. ثم جات الدوزيام فاز اللي هي اللي اختاروا منها العدد من هاد 4550. هاد النتائج كانت يعني في هاد لافاز هادي من هنايا، يعني الدوزيام فاز ترتبوا التلاميذ على حساب الموين كالكولي sur une base pondérée de 25% d'examen régional et 75% de l'examen national. C'est-à-dire في هاد المرحلة هادي الثانية تخادوا فقط المعدل العام ديال 25% من الجهوي و 75% من الوطني. إذا المرحلة الأولى كان فيها واحد شفتو في واحد الفيديو كان قبل، يعني كان فيها واحد الكالكول معين كيعتمد على لا فيليير إلى آخره. في هاد لا دوزيام فاز يعني الموين هنايا confirmé selon un moyen calculé sur la base d'une moyenne pondérée à 25% de l'examen régional et 75% de l'examen national. C'est-à-dire في الفترة الثانية بأنه يعني الموين تحسبات باستعمال الجهوي والوطني. إذا من بعد هاد المسألة هادي جات هاد النتائج لهنايا. هاد النتائج لهنايا سون بيرسوناليزي، سيتادير مكاينش اون ليست يعني باش نعرفو عدد الطلبة اللي تقبلو إلى آخره. إذا لي كونديدا كي اون كونفيرمي اش غادي يعملو؟ خصهم يدخلو لوغ كونتر دو بري انسكريبسيون. فوالا هو اللي هنايا كاين اون با، هنايا هو هنايا غادي نحاولو ندخلو ليه فيما بعد. غادي يشوفو واش هما تقبلوا ولا ما تقبلوش. اذا اللي تقبل غادي تكون انسكريبسيون اون دو ايتاب. لا بروميير ايتاب هي انه غادي يدخل للسيت، داكوغ. غادي يكون عنده واحد لا دات اللي هو مديور في لاتيستاسيون، دونك ما عندنوش عليه هكا علنيا. كل طالب غادي يدخل ليه باش يشوف لا دات اكزاكتومون من هادو اللي تقبلوا. يعني il va confirmer. عاود كاينه واحد لا كونفيرماسيون، سي امبورطون. s'il confirme pas كيف ما كنا شفنا في واحد الفيديو من قبل لا كونفيرماسيون بالنسبه لكالكو ستوديون، s'il confirme pas راه يعني مشات ليه البلاصه ديالو، ils vont passer à la liste d'attente. دونك هنايا il faut confirmer هذه الحاجه الاولى. ثانيا il faut télécharger داك l'attestation، يعني داك واحد لو موديل سيرتيفيكا ميديكال اي فيش دو رونسيمون ا بارتير دو فوتر كونت. سيتادير من لو كونت ديالك télécharger هاد لي دو، يعني هاد certificat médical qu'il faut la remplir وواحد la fiche de renseignement حتى هو qu'il faut la remplir. D'accord. Deuxième étape هي confirmation de dépôt de dossier d'inscription. يعني غادي يكون واحد ديبو ديال الدوسي في السياج ديالهم في العرفان في الرباط. فوالا غادي يكون كلشي في لاتيستاسيون تمايا. بالنسبة للطلبة اللي تقبلوا، يعني راه يكون عندهم معلومات خاصة بهم في لو كونت ديالهم. فوالا بالنسبة غادي لي زيتيديون كي سون ادمي راه يكون عندهم هادوك لي زيتاب. لي زوطخ غادي يكون عندهم ان ميساج ديال ليست داتونت، سينون ما يكون حتى شي ميساج. داكوغ. دونك فوالا انا غادي ندخلو. فوالا اذا غادي ندخلو لو لين هو هذا، اون فا ميتر ايميل اي مود باس، اون فا فير كونيكسيون. إذن فوالا. فبالنسبة للتلاميذ اللي تقبلوا كيجيهم واحد الميساج اللي فيه المعلومات ديالهم. بالنسبة لي زوطخ اللي في ليست داتونت، إذا هنايا كيجيك هاد لو ميساج اللي فيه لو نون، الكود مسار ديالك، لوبسيون ديالك، ثم الكلاسمون ديالك.
Voilà, donc vous êtes classé 80 par exemple pour هاد les étudiants في la région ديالك اللي نتا كنتسامي ليها. إذا نتمنى أن هاد الفيديو يساعدكم شوية باش تعرفوا يعني كيفاش تدخلوا لهاد الموقع وتشوفوا راسكم واش تقبلتوا ولا في ليست داتونت والإجراءات اللي خصكم تعملوها. وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.